أهلا بك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. قال هذا الشاب: أنا غلام مصري عبد لرجل عماليقي، وقد تركني سيدي لأني مرضت منذ 3 أيام. خليك معانا عشان تعرف إيه حكاية الشاب المصري ومن هو هذا الرجل العماليقي، مع خادم الرب المحبوب الدكتور عادل نصحي. برحب بيك يا دكتور عادل في آخر إنذار. اهلا اخ بس. النهارده يا دكتور احنا بنحذر الناس من ابليس. في اخر انذار النهارده نتكلم عن ابليس عشان الناس تاخد لبالها من ابليس وعمايل ابليس. فلو سمحت هتقرا لنا اعداد من صموئيل الاول اصحاح 30. تمام. اللي هي برضو بنشوف في شخصيات هنا ترمز الى العدو عشان نتحذر منها. طبعا بالظبط. من اصحاح 30 صموئيل الاول من عدد 11: صادفوا يعني يقصد داود و400 راجل معاه، كانوا رايحين يلحقوا الاعداء اللي خربوا لهم البلد وحرقوها وسابوا الستات والاولاد وكده. فصادفوا رجلا مصريا في الحقل فاخذوه الى داود واعطوه خبزا فاكل وسقوه ماء، واعطوه قرصا من التين وعنقودين من الزبيب فاكل، ورجعت روحه اليه لانه لم ياكل خبزا ولا شرب ماء في 3 أيام و3 ليال. فقال له داود: لمن أنت ومن أين أنت؟ فقال: أنا غلام مصري عبد لرجل عماليقي، وقد تركني سيدي لأني مرضت منذ 3 أيام، فإننا قد غزونا على جنوب الكريتيين وعلى مال يهوذا وعلى جنوب كالب وأحرقنا صقلغ بالنار. فقال له داود: هل تنزل بي إلى هؤلاء الغزاة؟ فقال: احلف لي بالله أنك لا تقتلني ولا تسلمني ليد سيدي فأنزل بك إلى هؤلاء الغزاة. طبعا وعدوا داود، فنزل به وإذا بهم منتشرون على وجه كل الحقل يأكلون ويشربون ويرقصون بسبب جميع الغنيمة العظيمة التي أخذوا من أرض الفلسطينيين ومن أرض يهوذا. فضربهم داود من العتمة إلى مساء غدهم، ولم ينجو منهم رجل إلا 400 غلام، عدد 19، ولم يفقد لهم شيء لا صغير ولا كبير. يعني استخلص داود كل ما أخذه عماليق، وأنقذ داود امرأتيه، ورد داود الجميع. آمين. طب يا دكتور بس يعني بسرعة كده احكي لي الحكاية، يعني عشان بس المشاهد يقدر يتابع معانا. احكي لك حكايه بسرعه كمان. دي قصه. ايه بقى ايه صقلغ؟ حرقنا صقلغ بالنار، يعني ليه داود كان عايش في صقلغ؟ بس بسرعه كده. شوف، داود كان عايش في صقلغ، ده زي ما تقول لجوء سياسي. كان هربان من شاول الملك، فقبله الراجل اللي هو ملك الفلسطينيين، ملك اسمه اخيش ملك جت، يعني قبله كلاجئ واداله صقلغ. وده كان غلط من داود؟ اعتقد كان غلط طبعا. لان المفروض كان يصبر للرب، وكان هينصره وهيخليه يبقى ملك. المهم، راح طلع مرة داود والرجالة بتوعه، سابوا الستات والأولاد، هجموا الجماعة العمالقة، خدوا الستات والأولاد، ما قتلوهمش، سابوهم، والمواشي وإلى آخره، كل القطعان، وحرقوا صقلغ بالنار. حلو. رجع داود ورجالته لقوا المنظر كده، قعد يبكي ويلطم، ونعمل ايه يا رب؟ فالرب قال له: ما تخافش، قوم انك تلحق وتدرك. يلا بسرعة. طلع يجري بال400 راجل معاه، وبعدين طبعا رايحين مش عارفين، بصوا لقوا وهم بيجروا، لقوا واحد مرمي في الأرض بيموت، بيطلع في الروح. قال لك قربوا منه، راحوا مدينه، قال لك نلحق، ده هيفيدنا، لأن ده واضح انه يعني في الطريق، يبقى ده ليه علاقة بالغزاة. فراحوا مأكلينه ومشربينه، وابتدوا يعملوا له عملية إنعاش يعني. رجعت روحه إليه، وبعدين داود قال له: قول لي بقى قصتك إيه؟ أول سؤال قاله له: لمن أنت؟ يعني أنت واضح إنك عبد، ما هنا واضح حاسس إنه عنده عبد، شاف يمكن علامة العبودية، حاجة في ودنه، أي حاجة. ومن أين أنت؟ فقال له: أنا غلام مصري عبد لرجل عماليقي.
طب وسيدك ليه يسيبك لما انت عبد؟ قال وقد تركني سيدي لاني مرضت منذ 3 ايام. يعني الغلام المصري ده كان عبد عند العماليقي ده هو اللي حرق صقلغ بالنار. تمام. ولما ده مرض وتعب مش يعالجه، رماه، قال لك يموت. ايوه. فطب عملتوا ايه يا ابني؟ قال له فاننا قد غزونا صقلغ احرقناها بالنار. قال له طب اسمع، بما انه ده سيدك ده خاين وغدار، تحب تورينا سكته وابقى انا سيدك؟ قال له صدقني انا مرتاح لك، لان انت كان ممكن بعد ما تاخد الاعترافات تخنقني وتموتني. انت اكلتني وشربتني، حاسس منك من كلامك كده انك شخص امين، توعدني بإلهك الحي. قال له وعدتك. قال له خدني معاك بس بشرط، اوعى تسلمني للسيدي بتاع زمان ده، انا خلاص عايز اتحرر منه. ايوه. وفعلا خدهم وراهم السكه. وطبعا داود انتصر نصره عظيمه على الاعداء، ورجع السبايا اللي هو البني ادمين والحيوانات وكل حاجه، وضرب الاعداء، بس وضرب هربوا منهم الاعداء 400 وسحقهم. طيب يعني حضرتك من هذه القصه بتشوف ان هذا العماليقي رمز الى الشيطان، تمام، اللي بيستعبد الناس في الشر والخطيه. طب ايه صفات هذا الغلام المصري وهو مع سيده الاولاني؟ هقول لك حاجه، كل حاجه والمعنى الروحي بتاعها. ماشي، هقول لك حاجه اللي انا كنت فكرت فيها زمان يعني. بيقول كده، بيقول له لمن انت ومن اين انت؟ اول حاجه قالها انا غلام مصري. يا عم ده انتوا فراعنه، ايام ما كانت مصر في عظمه. قال له لا، ما دام انا بقيت عبد ابقى عيل، انا مجرد غلام. مع ان الكتاب يقول صادفوا رجلا، لكن هو حس انه عيل. من يفعل الخطيه هو عبد الخطيه. قال له طب وايه يا ابني اللي زلك؟ ضحك عليا، خدعني، يمكن جرجرني كده كصديق، وهوب بصيت لقيته سيطر عليا. انا صراحه بقى اقول لك يا داود، انا عيل، انا غلام. يعني اذا الخطيه تخلي الراجل عيل صغير، ما يقدرش يقول انا من الفراعنه العظام اللي بنوا الاهرامات، لا، انا انزليت. ما قالش انا رجل، قال انا غلام. ما هو الخطيه ايوه بتخلي الانسان يعني يحس انه تافه حقير ولا حاجه. طب افتكرت بقى يوسف كان غلام صغير 17 سنه، لكن الكتاب يتقال عنه ارسل امامهم رجلا، لانه كان ماشي مع ربنا. يبقى العكس بقى. تمام. يعني الخطيه تخلي الراجل عيل، والعشره مع ربنا الأمة يخلي الغلام الصغير رجل كبير. تمام. طب دي حاجه. وبعدين عبد لرجل عماليقي. يا ابني ده شعب عماليق ده رهيب جدا. ده داود بيقول له يعني ده تعب الشعب بتاعنا وطلع من مصر. قال له معلش، ما انا انزليت. انا بشوف فيها رمز الابليس اللي بيستعبد اي انسان، يعني يبقى فرعون ولما يمسكه ويذله ويلوي له دراعه بقى عبد ذليل. يبقى كل من يعمل الخطيه هو عبد الخطيه. طب دول حاجتين، يبقى نمره 1 غلام، نمره 2 عبد. ومش عبد الواحد عدل ولا واحد يعني حنين، لكن ده عبد لشخص قاسي. وما دي نمرة 3 بقى. ايوه. وقد تركني سيدي. ليه يا ابني؟ لأني مرضت منذ 3 أيام. ده بقى العدو بتاعي او السيد بتاعي خاين، ياكلني لحم يرميني عظم. هي دي بالظبط اللي انا كنت عايز اوصل لها. بس انه هقول لك حاجه. مره واحد خادم كان في كنيسه وبيوعظ، وقال تعبير غريب قوي. قال حتى اللي لفظهم الشيطان تفهم كلهم لحم ورماهم عظم يسوع مستعد يقبله. يا سلام. مسكوه شيوخ الكنيسه بعد قالوا له الكلام ده مش برضو زياده شويه؟ وهم بيكلموه جت 2 ستات قالوا له ممكن تصلي معانا؟ قال لهم ليه؟ قالوا له ما احنا الاثنين اللي كنت بتتكلم عنه. قال لهم ازاي؟ قالوا له ما احنا، طبعا منظرهم واضح انهم من بنات الليل بس شكلهم عجزوا قوي. قالوا له ما احنا سيبنا نفسنا لابليس، بعنا جسدنا للشهوات، ودلوقتي مش راضي بينا، مش لاقيين حتى العشاق بتوع زمان. قام بص الخادم للجماعه قال لهم شفتوا انا ما كنتش بزود ولا دول. وطبعا قبلهم يسوع وخلى العظم يكتسب اللحم والجلد وينفخ فيهم روح ويبقى فيهم حياة تاني مرة تاني. طيب يعني كمان متروك لأن العدو خاين. بالظبط كده. طب لما هم شافوه كمان انه سوري معلش اكمل حاجة جت دلوقتي.
عملها الشرير الشيطان مع يهوذا. اضحك على المسيح، خد الفلوس مش هتخسر حاجة، لغاية ما وقع. وبعدين قال له انت خاين، ده انت تخون سيدك. زود بقى، لهب له ضميره لدرجة قال له اعمل ايه؟ قال له روح انتحر، موت نفسك عشان ترتاح. وما ارتاحش. هنا الشيطان دايما بالاغراء الاول، وبعد ما بقع بيشتكي عليا ويدمرني. طيب لما يتقال عنه انه لم يأكل خبزا ولا شرب ماء في 3 ليالي، ولما يقول رجعت روحه اليه يعني كان بيموت. طب علق لي على برضو الوضع يعني. حلو، يعني بعيد عن ربنا في موت. انتم اذ كنتم اموات بالذنوب والخطايا. لكن اول حاجه بيعملها ابن داود بقى، مش داود، لا غير داود بقى، يعني ما كلش وما شربش في 3 ايام، ده بقى الماضي بتاعه يعني. الماضي يعني شوف، الخطيه لا تشبع ولا تروي، وكل من يشرب من هذا الماء يعطش ايضا. ده بالعكس هنا سابوا ما شوف، لم أجد لحد النهاردة إنسان عايش في خطاياه وسعيد. يعني الإنسان بعيد عن ربنا جعان، كان غبي يعني مش فاهم. يعني نقدر نقول الإنسان بعيد عن ربنا جعان وعطشان وميت. لأن خد بالك رقم 3 في الكتاب يشير للموت والقيام. فحظه حلو إنه ما كملش 3 4 5 أيام تاني. ده لو يوم يقول لك الإنسان ما يقدرش يعيش 3 أيام من غير مية، يعني هو على آخر نفس. ما هو وجاله داود وهو بيطلع في الروح، وابن داود يسوع دايما بيجي الناس مش بقى بيطلعوا في الروح، لا اموات بالذنوب والخطا، ومادد ايده ويقول لك كده، يقول لها ايه؟ بدمك عيشي، يعني انت في الدم نكسه وساقطه وهتموتي، لكن انا بقول لك خدي حياه. مررت بك واذا زمنك زمن الحب فأحببتك. أيوة. اشفقت عليك وأحببتك. يعني أرجع تاني للغلام في الوضع الأولاني، يبقى نمرة 1 غلام، نمرة 2 عبد، نمرة 3 متروك لأن العدو تمام أو السيد خائن، نمرة 4 جعان، نمرة 5 عطشان، تمام، نمرة 6 ميت. يعني نمرة 7 يعني مرمي في وادي اسمه وادي البصور، سمعت ان معناها وادي الموت او كده يعني. فيعني حالة صعبة جدا جدا. ومن هنا دكتور عادل حضرتك بتنذر وبتحذر الناس اللي بيستعبدوا للخطية وبيستعبدوا الابليس، مش كده بقى حضرتك؟ أيوة. بس انا قريت برضو تفسير تاني الوادي البصور بقى، هي بداية الرجاء يعني. البصور البشارة، وادي البشارة ممكن يكون ترجمة تاني. يعني كأنه رغم ده كله في أخبار طيبة جاية لك. إيه؟ إنه واحد هيأكلك ويشربك ويحميك ويشجعك، بدل ما أنت كنت مهزوم وعبد هتهزم العدو، هتحارب بقوة. طب يا دكتور كلمنا عن البشارة وعن الخبر الحلو بعد الفاصل. حاضر. عزيزي المشاهد، داود سأل هذا الشخص سؤال، وربنا النهاردة بيطرح عليك هذا السؤال: لمن أنت؟ أنت بتاع مين؟ لمن أنت ومن أين أنت؟ هذا الشاب أو هذا الرجل اعترف وقال: أنا غلام مصري عبد لرجل عماليقي قد تركني سيدي لأني مرضت. النهاردة ربنا بيقول لك: تحب تسيب هذا العماليقي؟ تحب تسيب هذا العدو الشرير، هذا السيد القاسي؟ خليك معانا عشان بعد الفاصل هنشوف مين السيد الحلو ومين داوود الحلو واللي عمله مع هذا العدو. انت عشت حياتك كشاب في الخطية. يا ليت الشباب يعود يوما فأحكي له ما فعل المشيب. الدنيا هتولع وفي نار وفي جحيم، في طيار كهربائي هيحرقك، هموت، العيال، مراتي، هموت. لازم تبقى حاضر، لازم تتجاوب مع الأمر الإلهي. الله الآن دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الأمر يخصك. بس أنا قلت لا. هتموت، هتذهب إلى أبدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم، بعدوهم. أكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما أنا كويس، بعمل أعمال كويسة، نفس طالع مش داخل،
او داخل مش طالع. يعني عارف على كده، واحنا على كده بنتامل في الحلقه، في ناس كتيره انتهت حياتها. اسكت انت، انا هحاول تاني وتالت ورابع. لا، هذه قصه ربنا بيبعت لك اخر انذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تاملاتنا. أهلا بك مرة أخرى عزيزي المشاهد في آخر إنذار. كنا قبل الفاصل بنتكلم عن هذا الرجل المصري اللي تحول إلى غلام لأنه كان عبد لسيد قاسي جدا. يعني قال لك الدكتور عادل من الآخر: أكلوا لحم ورماه عظم. ففي هذا العماليق السيد القاسي شفنا صورة للشيطان اللي بيستعبد الإنسان وبعدين يرميه. لكن للحكاية كمالة جميلة جدا، خليك معانا. أهلا بيك مرة تانية يا دكتور عادل. اهلا بيك دكتور عادل، قبل الفاصل كنا بنتكلم عن يعني وضع هذا الشاب المصري مع سيده العماليقي، وقلنا إنه جعان وعطشان ومتروك وغلام، يعني ما هوش رجل، وعبد السيد قاسي، يعني صفات سيئة جدا جدا. لكن لقيوه الرجالة بتوع داوود، ادوله خبز فأكل، سقوه ماء، أعطوه قرصا من التين، عنقودين من الزبيب، فأكل ورجعت روحه إليه. يعني هنا بقى الوضع ابتدى يختلف، وجم به لداود. أكيد يا دكتور، يعني في كل كلمة من الكلام ده له معنى روحي. يعني إيه بقى أعطوا له خبزا فأكل؟ ما دي معناها انه هيموت من الجوع يعني. لو بتاخد قصدك رمزيا يعني. ادوا له خبز فأكل. المسيح هو خبز الحياة، مش كده؟ أيوة. وماء اللي هو هنا الماء إشارة إلى الروح القدس. يبقى الخبز من يأكلني يحيا بي، أو من يقبل إلي فلا يجوع. أيوة. ومن يؤمن بي فلا يعطش أبدا، لأنه بيروي بالروح القدس. لأن الرب اتكلم على الروح الماء اللي قال هذا مشيرا إلى الروح القدس، من إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب. لما في يوحنا 7 في اليوم الأخير من العيد وقف يسوع وقال: إن عطش أحد فليقبل إلي ويشرب، من آمن بي كما قال الكتاب تجري من بطنه أنهار ماء حي. قال هذا عن الروح القدس. مظبوط. طب في يوحنا 4 مش قال للسامرية: من يشرب من هذا الماء يعطش أيضا؟ تمام. وأما من يشرب من الماء الذي أعطيه أنا فلن يعطش إلى الأبد. تمام. اللي هي الماء هنا عطية الروح القدس اللي هترويها وهتشبعها يعني، وهتديها قوة تشهد كمان للآخرين. طب يبقى هو بقى كان جعان بقي شبعان. تمام. كان عطشان بقي رويان. طب أعطوه قرصا من التين. أيوة. ده بقى هنا أنا عايز أقول إيه؟ ده دلع بقى يعني. يعني كفاية قوي إنه صار أسير. كفاية إنه اديته له خبز ومية، قرروه خليه يعترف بقى. قال لا أنا لازم أكرمه. يعني داود كان قلبه طيب قوي على فكرة. وبعدين أصل طاقة، يعني أنا من الناحية الطبية واحد اللي يعني السكر بقى واطي جدا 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 في جسمه، فمش لسه بقى لغاية ما الخبز بقى يتحول إلى سكريات في جسمه. تمام. اديله إنعاش، اديله قرص من التين وعنقودين من الزبيب. كان دايما في لما بيكونوا داخلين حرب أو حاجة ياخدوا أقراص تين، يعني السكر مركز جدا والزبيب اللي هو العنب مركز قوي، يدي طاقة زي ما انت قلت سريعة جدا بسرعة. والسكريات حتى أحادية بتاعتها زي ما أنا فاكر. سريعة الاحتراق يعني. مرة سمعت رأي أن قرص التين فيه إشارة إلى الشفاء الإلهي، لأنه زمان كان في ملك اسمه حزقية كان عنده مرض، وبعدين صلى وربنا سمع صلاته وقال لأشعياء: هات قرص من التين وحطه على الدبل، يعني القرحة الخبيثة السرطانية اللي كانت عند حزقية، فحط قرص من التين فحصل شفاء. يمشي الكلام ده ولا بعيد شوية؟ ممكن. لا بص. يبقى المسيح يشبع، المسيح يروي، المسيح يشفي. وبعدين المسيح يعطي بقى طاقة اللي هي زي ما انت قلت، سواء السكريات بتاع التين او الزبيب. عنقودين من الزبيب ممكن تكون الافراح مثلا، يعني ادخلني الى بيت الخمر ممكن، وعلامه فوقي محبة. وطبعا برضو الفكرة ببساطة زي ما انت قلت طاقة جديدة خلته يفوق، فأكل ورجعت روحه إليه. حتى الرب يسوع يقول: أما أنا فقد أتيت لتكون لهم حياة
وليكن لهم افضل، يعني حياه بفيض. هياخد له. هنا انا بعتقد الراجل ما بقاش مصدق. ايه ده؟ وبعدين برضو توقع، قال لك ده بيسمنوه قبل الذبح. اه الطريقه هيلوي له دراعه ويقول له اعترف، وبعد ما يعترف يموتوه. اه اتاري ما عرفش ان داود ده قلبه طيب زي ابن داود. زي اصل وذريه داوود. ما تصور، ده عدو، ما بص ده عدو. اه انا غزوت معاهم في صقلغ. انا اللي حرقت بلدك بالنار، انا اللي سبيت مراتك واولادك. طيب يعني انت عدو. اه الله، لكن فين احبوا اعدائكم؟ اللي بيعملوا داود ده وكانه قرا العهد الجديد، وكانه سمع الموعظه على الجبل اللي بعديه بحوالي 1000 سنه. لانه ما هو داود وابن داود ما هو نفس الروح الحلوه، روح الحب السماوي. قال له لا يا ابني ما تخافش، ما تخافش. اه طب انا شايف يا دكتور حاجه، ان هذا الشخص تحول من عدو الى جندي من جنود داوود، من عدو لداوود الى جندي من جنود داوود. تمام. يعني هل ترى فيها معنى روحي للخاطي لما يرجع للرب؟ شوف هنا زي ما تقول ايه، لا يغلبنك الشر بل اغلب الشر بالخير. ده اللي عمله داوود. ده اللي عمله داود، فغلب شر الانسان ده. ما هو برضه عدو، بس لقى انه مش قادر يقاوم الحب، فراح مسلم. ما احنا هقول لك حاجه، في ناس كتير جم رفعوا ايديهم وسلموا كده قدام يسوع. قال كان ماسك سيف؟ لا. ماسك طبنجه ولا مش عارف جنزير ولا بتاع؟ ابدا. امال اتغلبوا ازاي؟ قال غلبهم بالحب. جاي له عدو، زي هقول لك حاجه بسيطه. الواحد اسمه ملخص في العهد الجديد، من ضمن اللي جايين يقبضوا على المسيح وماسك سيف وبتاع، راح بطرس متسرع وراح بيدافع عن المسيح، طير ودن الراجل. المفروض المسيح يقول له ايه؟ احسن يستاهل الكافر اديله على رقبته، عدو الله والدين، سيبه يموت. لا ده اديله على رقبته او مش ودنه بس. اديله بقى، ما هو يظهر بطرس اتلخبط ساعتها مش عارف ايه. وبعدين ايه يقول لك ايه؟ فقال دعوا الى هذا، سيبكم الحاجات دي. ومسك الودن ولمس اذنه وابرأها. شوف مره شفت في فيلم بتاع الباشن ده اللي هو كان عامله واحد، الراجل يعمل ازاي؟ يعمل ايده كده ويلقى ودنه وما فيش حاجه، فضل فاتح بقه مذهول قدام هذا الحب السماوي. ويقول لك ايه؟ وكان اسمه العبد ملخص. أيوة. زي العبد ده، يعني ايه بتكتبها ليه؟ قال عشان ده بقى من ضمن المؤمنين. أيوة. غلبوا يسوع بالحب. وهنا برضو داود غلب هذا الشخص بالحب. يعني عايز حضرتك تقول ان ابليس بيستعبد الناس بالقسوه، والرب يسوع صرت له عبدا لانه اصرني بحبه. لا زي يعني بولس لما يقول بولس عبد يسوع المسيح. تمام. وابليس بيستعبد الناس، واول ما يعني ياخد اللي عايزه منهم يرميهم. وبعدين مش بس بيرميهم في الصحراء او في الطريق، ده بيرميهم في الجحيم. وبيشمت فيهم. أيوة. لكن هنا المسيح بيحب الاعداء، المسيح بيحول العدو الى صديق بالحب. طيب بالحب. طب اقدر اشوف فيها صورة تاني، انه حتى لو انا انسان بعيد عن ربنا عدو لربنا، يعني النعمة لما تغيرني مش بس تخليني مؤمن لكن تخليني خادم. يعني يتحول الخاطي مش فقط الى تائب، لكن المسيح يحول الخاطي الى خادم. تمام. ما هنا تقدر تقول ايه؟ الولد ده المغلوب، سواء مغلوب بانه عبد او مغلوب لانه اتساب واترمى، بقى غالب. المغلوب بقى غالب، بقى نزل يحارب معاه. طب والعدو؟ العدو بقى صديق هنا وبقى خادم. تمام. يعني هل تنزل بيه الى هؤلاء يعني تنفع؟ انا ليا 600 راجل، 200 يعني حصل لهم نوع من الاعياء قاعدين جنب الامتعه، و400. فالنهارده هنضيف واحد جندي جديد لرجاله داوود. ده اللي يعني السؤال بساله حضرتك، ال 600 ينفع يبقوا 601؟ فينفع هذا العبد، هذا العدو اللي حرق المدينه بتاعت داوود؟ يعني نقدر نقول واحد اهان المسيح، واحد اهان شعب المسيح، واحد كان عدو للكنيسه وعدو للمسيح، ده ينفع يتغير لدرجه انه يبقى خادم؟ تمام. ما هو ده اللي حصل معاه. يعني تقدر تقول ايه؟ تقدر تقول انه مش بس الرب بيسامحني على الماضي، ده بيديني قوه
ومش بس يقول لي ايه حاسب اوعى العدو ده تترعش قدام، ده انت هتغلبه. وهم غلبوه ده مين؟ ابليس انا اغلبه. اه قال لي بدم الخروف. اه انا بدي لك قوه انك تخش في معركه مع عدو جبار، بس بقوتي انا هتغلبه، هيرجع قدامك. وتبقى كمان خادم ليا، أيوة. تعالى انزل بيه، تعالى كأني يعني تعالى ساعدني عشان ننتصر على هؤلاء الأعداء. ما هي دي خدمتنا يا بابا. آه. مش دي يا عزيزي خدمتنا. اه ان انت بتحارب بايه؟ بقوتك؟ لا ده احنا لو متروكين من الرب يسوع ده يقطعنا حتت العدو. ايوه او ولاد ابليس. ايوه لكن ده انت بتحارب لانك انت ماشي مع داود الحقيقي زي الراجل. حتى بيقول الشاب ده قال له حاجه غريبه قوي: احلف لي انك لا تقتلني. قال له انا لو عايز اقتلك اقعد اكلك واطبطب عليك. افهم بقى، ثق في محبتي. قال له طب معلش، لا تسلمني ليد سيدي. ايوه قال له انا لما بقول كلمه ما برجعش فيها. لا يمكن يسوع بعد ما اجيله وامن بيه وابقى حبيبه يسلمني تاني للشيطان. يعني هل ترى فيها صورة عايز حضرتك تقول للضمان الأبدي؟ يعني خرافي تسمع صوتي أنا أعرفها فتتبعني وأنا أعطيها حياة أبدية ولن تهلك إلى الأبد ولا يخطفها أحد من يدي. عايز أقول إن مش ممكن الرب يسوع يسلمنا مرة تاني للخطية وللشيطان وللهلاك. برافو عليك. يعني شوف، حتى لو انا حتى يقول كده وان سقطت اقوم. أيوه. ليه بقى؟ لا تشمت بي عدواتي. طب ما انت هتقع. قال لي لو وقعت همسكك وهدوس عليك بس مش هسيبك. لان انا مش خاين. طيب كلمة أخيرة يا دكتور عادل عن الأعداء بقى اللي كانوا لا ماشيين مع العماليق ده وما تقابلوش مع داوود، اللي كانوا يعني يرقصون منتشرون على وجه كل الأرض، يأكلون ويشربون ويرقصون. وبعدين ضربهم داوود من العتمة إلى مساء غدهم. كلمة صغيرة عن يأكلون ويشربون ويرقصون. شوف، نفس الكلام ده اتقال في اللي قاله الرب يسوع في العهد الجديد. قال لك هيجي برضه في الآخر الناس هيبقوا بياكلوا ويشربوا ويبيعوا ويشتروا ويزوجوا ويتزوجوا إلى اليوم اللي يجي فيه ابن الإنسان هيبقى فيه دمار. يعني ما فيش سعادة وهيصة وفرح بعيد عن المسيح تطمن للمستقبل. في غفلة. يعني عايز تقول إنهم يعني ملهيين في الأكل والشرب والأفراح العالمية والدنيا ليل. ومش دريانين ان الدينونه قريبه قوي قوي قوي. في ناس يبقوا قاعد مش دريان وتبص تلقى الموت يفاجئه هو مش مستعد، او مجيء الرب يفاجئه هو مش مستعد. طب ما انا اصحى وانتبه وهفرح، مش هحزن، هفرح بس افراح سماويه. صحيح. شكرا لك يا دكتور عادل في نهايه البرنامج، ونشكر حضرتك على يعني الانذارات اللي من خلال هذا البرنامج الرائع. شكرا. عزيزي المشاهد، إن هذا العماليقي صورة واضحة لإبليس. استعبد الراجل المصري لغاية ما مرض ورماه، أكلوا لحم ورماه عظم. وهذا الشاب كان جعان، كان عطشان، كان مريض، كان عبد، كان غلام، كان مرمي، حالته دمار في دمار. صورة للإنسان البعيد عن المسيح. لكن نشكر الرب لأجل القصة إنه اتقابل مع داوود الذي يرمز في القصة إلى ربنا يسوع المسيح. ادوا له أكل، خبز أكل، سقوه ماء، ادوا له قرص من التين، عنقودين من الزبيب، أكل ورجعت روحه إليه. عند المسيح الشبع، عند المسيح الارتواء، عند المسيح الشبع، عند المسيح الفرح، عند المسيح الانتماء. تحول هذا الشاب من عدو لداود إلى واحد من الرجالة بتوع داود. أحب أبشرك، أحب أقول لك خبر سار جدا. يستطيع المسيح وانت بتسمع البرنامج ده لو رفعت قلبك ليه يحولك ويغيرك من خاطي إلى خادم، من عدو إلى واحد من الرجالة بتوع يسوع. تبقى واحد في جيش يسوع، تطلع بره دائرة العبودية، تطلع من تحت هذا السيد القاسي. تعال المسيح، صدقني حلو جدا جدا، عايز يغيرك، عشمان فيك انه يغيرك ويخليك خادم للمسيح. تعال قبل فوات الأوان. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.